جوال الهواوي الميت اكس اس. اول شيء لازم نعرفه انه هذا اكثر هواتف شركة هواوي مزود باحدث التقنيات واكثر الهواتف المتطورة، واكثر ما يميزه هو التصميم الغريب العجيب اللي ان شاء الله حنشوفه في هذا الفيديو. هو فعلا تصميم رائد للهواتف الذكية القابلة للطي. شفنا اكثر من شركة انتجت هذا النوع من الهواتف، وشفنا كذلك الاصدار الاول من الميت اكس، هذا الاكس اس اكيد فيه تحسينات جدا كثير، واهمها هو الفالكون وينج او المفصل القابل للطي. طبعا هذا المفصل يضم اكثر من 100 جزء متشابك ينطوي ب 180 درجة، كذلك يحتوي على نظام تبريد مصمم للهواتف القابلة للطي. طبعا هذا النظام يعتمد في التبريد على الجرافين المرن مع شقوق مجهرية، وهو اللي بيعطيه التوزيعة سواء كان الهاتف ينطوي أو مفرود، فهتلاقي التبريد موزع بكامل أنحاء الهاتف في إيش ما كانت وضعية نفس الهاتف. خلينا نشوف تفاصيل أكثر ومواصفات وميزات هذا الجهاز، ويلا نبدأ الفيديو مع بعض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أخوكم محمد حدايدي، ومع هواوي الميت اكس اس أحدث تقنيات شركة هواوي في الهواتف الذكية. خلينا نبدأ معاكم باستعراض ومواصفات هذا الجهاز. وبما أنه أكثر شيء ملفت في هذا الجهاز وهو أصلا الكلام كله عليه هو الشاشة، فخلينا نبدأ في تصميم الشاشة. عندنا شاشة في هذا الجهاز فول فيو، شاشة كاملة، شاشة العرض الكاملة، تقريبا أكثر من 90% من الواجهة الأمامية هي عبارة عن شاشة. وفعليا هذا الجهاز يمتلك 3 شاشات من نوع أوليد، فخلينا نتعرف على واحدة منهم. وانت مقفل طي الجوال، عندنا الشاشة الرئيسية اللي هي عليها الشغل كله، وانت بتستخدمه كجوال عادي جدا بمقاس 6.6 إنش وبدقة 2480 في 1148 بكسل. ولو قلبت الجهاز على الجهة الأخرى فحتلاحظ الشاشة المصغرة اللي بنستخدمها في الكاميرات، وحنتكلم عنها إن شاء الله لاحقا. هذه الشاشة بتكون مقاسها 6.38 إنش وبدقة 2480 في 892 بكسل. الآن نيجي للاختراع الرهيب، وهو الشاشة الكاملة. لما تفك طي الجهاز نفسه حيتحول فعليا إلى جهاز تابلت، يعني أصبح عندك من جوال إلى تابلت. طبعا لأنه عندنا شاشة بمقاس 8 بوصة وبدقة 2480 في 2080 بكسل وبمعدل بكسلات 414 بكسل لكل إنش. يعني أنت فعليا الوقت اللي أنت بتستخدم فيه جوال حتستخدمه كجوال معك، كمكالمات، كأي شيء انت تشوف انه كجهاز جوال، ولكن ان احتجته تابلت بكل سهولة حتفك الشاشة، سواء كنت بتشاهد محتوى معين، بتشتغل على احد البرامج. حنشوف ان شاء الله اشياء جدا كثير مميزة في هذه الشاشة الكبيرة. كلنا عارفين احجام التابلت دائما تجيك يعني شوية متينة تحسها، هذا حتى لما فردناه على انه تابلت فحنلاحظ الحواف جدا نحيفة. انت تتكلم تقريبا في نحافة 5.4 ملم تقريبا. طيب بما انه عندنا اصبح جهاز تابلت، ايش اكثر الاستفادات اللي ممكن نستفيد منها؟ اول ميزة المالتي ويندو، اللي هو تقدر تفتح تطبيقين منفصلة وتشتغل معاهم بكل سهولة، بل يكونوا متفاعلين مع بعض. على سبيل المثال ممكن أفتح مثلا الملاحظات عندي النوت، وأفتح في الجهة الأخرى عن طريق الشريط الجانبي البوم الصور. لو أنا حابب أكتب مثلا مقال وأزود هذا المقال بصور معينة عن طريق السحب والإفلات، بنزل الصورة على النوت وبكمل كتابة المقال بكل سهولة. طيب احتجت أحسب مثلا أي شيء وأنا فاتح هذه التطبيقين، برضو عن طريق اللي هو الشاشة الجانبية أو الشريط الجانبي أقدر أشغل تطبيق بصورة عائمة فوق هذه التطبيقين بدون ما أقفلهم أو أخرج منهم بكل سهولة. هذا كان مجرد مثال، قيس على ذلك بقية البرامج. ممكن تفتح الوورد، الإكسل، باوربوينت، تفتح كذلك الجهة الأخرى من الشاشة يكون عندك متصفح مثلا، لو حابب تكتب مقال من متصفح
أو تنسخ صورة تلصق صورة، الحرية كاملة لك. كذلك لو عندك لابتوب هواوي وعن طريق ميزة اللي هو الهواوي شير تقدر تنقل صورة الجوال بالكامل على اللابتوب، فتقدر أيضا تنقل الصور من الجوال إلى اللابتوب والعكس. تقدر تتصفح كامل جوالك، خلي على سبيل المثال يكون جوالك بالشاحن، انت جالس تستخدم جوالك فعليا من داخل اللابتوب، تقدر تلعب اي لعبة، ببجي غير ببجي، اللي يكون بدون اسلاك بدون كيابل، بيتم ربطهم الاثنين على نفس شبكة الواي فاي عن طريق ميزة الهواوي شير، وما في اي تقطيع في الاتصال بين الجهازين، وفعليا كأنك جالس تشتغل على جهاز واحد. ونفس الشيء اكيد ينطبق للي ما عنده لابتوب هواوي، بيكون عنده مثلا الميت باد من هواوي، بس ما حتحتاجه فعليا لانه هذا فعليا تابلت في يدك. ولكن مع اللابتوب حيكون مختلف تماما، الشاشة اكبر والتحكم اسهل. خلينا الان لو حابين نتكلم عن معالج هذا الجهاز. المعالج في هذا الجهاز هو احد معالجات شركة هواوي الثماني النواة الكيرين 990 ال 5G 7 نانو متر. أهم ما يميز هذا المعالج الأداء العالي، تقليل في استهلاك البطارية. يعني فعليا أداء هذا المعالج مع نظام التبريد المزود في نفس الجهاز هيعطيك أداء خيالي بداخل الألعاب بدون ما تحس بأي سخونة. أما الذاكرة العشوائية في هذا الجهاز هي 8 جيجا رام، وعندنا مساحة تخزين كبيرة جدا 512 جيجا بايت، يعني خزن فيه قصة حياتك ولا حيمتلي. ولو نقصت عليك فالجهاز مزود بشريحتين أو شريحة وبطاقة ذاكرة خارجية من نوع النانو. طيب لو انتقلنا معاكم إلى الكاميرات، فعليا الكاميرات لا يوجد كاميرات أمامية، لأنه الكاميرات الخلفية هي نفس الكاميرات الأمامية. فعندنا جهاز الهواوي الميت اكس اس مزود ب4 كاميرات من لايكا. عندنا الكاميرا الرئيسية في هذا الجهاز واللي تدعم العدسة الواسعة 40 ميجا بكسل فتحة عدسة 1.8. أما الخاصة بالزوم هي 8 ميجا بكسل فتحة عدسة 2.4. أما الكاميرا الخاصة بالزاوية الواسعة جدا هي 16 ميجا بكسل فتحة عدسة 2.2. والأخيرة الخاصة بالعمق والقياسات TOF. طبعا الزوم في هذا الجهاز لحد 30 مرة. إن شاء الله بنشوف عدة تجارب لأداء الكاميرات بنهاية الفيديو، للي حابب يشوف أكيد إمكانية هذه الكاميرات أو أدائها الفعلي. عندنا تصوير الفيديو في هذا الجهاز 2160 60 إطار بالثانية 4K. أما التصوير البطيء فهو التصوير البطيء اللي اعتدنا عليه في أجهزة هواوي المتطورة في التصوير، فهو بدقة 1080 بمعدل إطارات 960 إطار بالثانية. وسبق وشفنا أكثر من تجربة لأداء التصوير البطيء جدا ب 960 إطار بالثانية في الهواوي الميت 30 برو، كذلك البي 40 برو. من أهم اللمسات اللطيفة في هذا الجهاز، لو حبيت تلتقط صورة لأي شخص، هذا الشخص بإمكانه مشاهدة نفسه كيف حيطلع من خلال الشاشة الثانوية. يعني أنا جالس أصور شخص، بدل ما يقول لي ها كيف طالع كيف أضبط، لا، الشاشة اللي من ورا هو اللي حيكون الشخص شايف نفسه فيها، يعدل نفسه إلى ما تلتقط له انت الصورة. عندنا بطارية في هذا الجهاز هي 4500 ملي امبير، تدعم الشحن اللي بعد الشحن السريع 55 واط. تخيل معك جوال يشحن 55 واط، وهذا مو اي جوال زي الجوالات، شفنا اسرع من هذا الشاحن بالنسبة للجوالات، ولكن هذا يعتبر جوال وتابلت. يعني تقدر تشحنه من 0 الى 85% في نص ساعة، طبعا عن طريق مدخل التايب سي 3.1. طبعا الجهاز يعمل بنظام الاندرويد 10، كذلك يعمل بأحدث واجهات هواوي MIUI 10.1. الجهاز لا يدعم خدمات جوجل. البصمة في هذا الجهاز هي نفسها زر التشغيل، سريعة جدا. طبعا الجهاز مزود بتقنية ال NFC، ومؤخرا شفنا في متجر هواوي أصبح تطبيق مدى، تطبيق STC Pay، كلها متوفرة، يعني تقدر تدفع من خلال هذا الجوال. كذلك أيضا البلوتوث 5.0، ويدعم بقية اللي هو مميزات واجهة هواوي المعروفة واللي سبق واستعرضناها في أكثر من جهاز. طبعا الجهاز غير متوفر في السوق السعودي، ولا له سعر رسمي داخل السعودية، ولا يباع حتى لحظة نزول هذا الفيديو
في المملكة العربية السعودية، ولكن حبينا نشارككم أحدث التقنيات وآخر التطورات في عالم الهواتف. إن شاء الله أكون أفدتكم ولو بمعلومة بسيطة. حترككم الآن مع تجربة التصوير صور وكم فيديو لأداء كاميرات لايكا الأربعة المتوفرة في جهاز الهواوي الميت اكس اس، ويعطيكم ألف عافية. لا تنسونا من لايك وسبسكرايب في القناة، وفي أمان الله.